سمعوك التسجيل؟ سمعوني سيدنا. لما كنت أقول لك يا هيثم فتح عيونك كنت كل الأحوال حسابكم علي بعدين. كل يلي قال لي اياه انه بدنا 12 اسم. ممتاز، هدول 12 اسم ما في مشكلة إذا كانوا بنات أو شباب، بس لسه عنا المقعد رقم 13، هذا حصرا بدنا إياه لأنثى، أنثى جميلة وجذابة. شو يا علاء، فهمت ليش أنثى جميلة وجذابة؟ تجيكي موجة إلهي. لك امتى بدها تيجي رندا بقى مشان الواحد يعرف يحكي له حديث مرتب؟ هدول ما بينحكى معهم كلمتين مثل العالم. معلمتي معلمتي، شبك؟ هي كنانة صار لها أسبوعين مو متحممة، يعني أنا مو مشان شيء بس مشان الزباين، بتعرفي بيطلع علينا سمعة بشعة. خليها، إذا بشوف أملة وحدة والله لا أحلى لك على الصفر. لك يقطع عمرك. إيه